البنات كي دايرين لاباس عليكم؟ جيسبر تكونوا بخير وعلى خير واموركم احوالكم طيبه. لا فيديو ديال اليوم كما كتشوفوا الصباح الباكر دابا 6 ونص واقيلا ولا 6 وربع شادين الطريق لاكادير ان شاء الله. دونك غادي نبارطاج معكم هذا لو فلوغ هذا نوريكم فين غنمشيو كلشي. عرفتي صافي جو بونس 3 ans ملي تزاد ولدي ما سافرنا انا ومسيو بوحدنا. دونك دابا جي بروفيتي خليت ولدي مامون اندين خليت ولدي في عند ماما مي بون خليته عند ماما. دونك عنده لا بيسين عنده البحر عنده تو سكو فولي. دونك نورمالمون يلي ترانكيل ما غاديش يبكي شي وحده كتبرد على راسها. مي فرانشمون والله اون افي بيزوان بعد انا جافي بيزوان ندوز واحد السويمينه بحال هكا بوحديتي بلا صداع الراس. راكم عارفين الدراري اجي من هنا جلس فعل تريك فالو. دونك كما قلت لكم غادي نبارطاجي معكم لو فلوغ ديال البلاصه فين غنمشي ولا في ديالي وكلشي. دابا وقفنا في توتال ما عرفتش فين. المهم ضربنا ماشي نص يلاه ضربنا شي ساعه ونص ديال الطريق. غادي نفطروا واحد البلايصه بانت لي سامبا. شوفوا الشكل ديالها سميتها دار الضيافه. نوريكم هذه ديك ستاسيون توتال وكاينه واحد القهوه هنايا. اون فا بروندر لو بتي ديج. عرفتي دابا فاش نزلت بانت لي هاد ليغ دو روبو ويبقى فينا الحال انا وفيصل قلنا ناري حنايا ما مزيانينش بخلينا ولدنا مي بون يلا نفطروا. فوالا فريمون هذا لو كوان تري سامبا عجبتني. عرفتي جاني بحال ماشي كاع مي بحال فيصل انت ما عرفتيش هذاك سميتها ديال شوميشه. كدوي معايا انا كدوي مع الناس الريستورون ديال شوميشه زدت فيه شويه ما عجبني لو كوان. كما بغيتي ما وصلنا تيكا نوريهم غير المنيو وانا جايه. ان بليس لي بتي ديجي سون با شير فيهم داكشي نتوما كتشوفوا بلدي كومبلي الخليع اللعيبات. سميتو دار الضيافه. بغيتي فيصل تي تانستال فيما بغيتي. فوالا الفطير فرانشمون الفطور عندهم غزال ورخيص. شحال هذا 49 39 49 درهم باغ فيه الحسيوه يا لاله. فين هي الحسيوه كسكت بقى فيه الناس حسيوه حريشه مسيمن بواسون شود اومليت وعسل شويه الجبن وبصحتنا وراحتنا. يلا عطا تحل. حاجه كتعجبني في لي زوتيل ولي بالاس في المغرب سي كتدخل كتشم الريحه ديال الزهر. المهم هذا الحيح ليا سي كتشم الريحه ديال الزهر. هلو اون فيان داريفي. واحد الصهد انسوبورطابل. عرفتي داك دابيتود هادي اكادي ديما كتكون فيها مهم واحد الطبابه دابا واحد الطبابه صفرا يعني لا شالور ديال بصح. الحمد لله ما وقفوناش البوليس في الدخله. ما كانش كان واحد الباغاج ما وقفوا بالي ما كيوقفوا حتى واحد. جو سي با واش غير باغ شانس ولا ما كيوقفوش. دونك جو تاني نقولها لكم. فوالا المهم كتبان فيا كورس كتفقنا بكري شدينا الطريق بكري نطلع لاشامبر ندوش نبدل وندير لكم ان شاء الله دويره في لوطيل تشوفوا كيفاش داير. فرانشمون يلي سامبا اون بليس يلي با شير. ما عقلتش بشحال واش خدينا 2500 3 نويتي بتي ديجوني واقيلا هذا هو الثمن اللي درنا به. غنوريكم فيه بيسين. بانت لي واحد البنت بالبركيني كتعوم دونك ما عندهمش مشكل مع البركيني وما بعدتش بزاف على البحر. جو بونس 500 متر واقيلا. وين انا كيبان لي البحر من هنايا. المهم كنهضر جي دي بتي زو غنوريكم من بعد ملي نكون موتيفي ونكون ناشطه وندير لكم الدويره تشوفوا لوطيل كيفاش داير وتشوفوا لا شامبر.
ونبدا بالتخيل. هنا في لاسويت كاين ان ميني بار خاوي. هنا كاين تواليت حاشاكم، كاينه لا سال دو بان avec une baignoire, des petits produits. Coucou. هنا après كاينه لا chambre. زوين لو ستيل دايرين بحال داك الستيل ديال الرياض اللي كاينين في مراكش، فالرياضات اون جينيرال. كاين ان بتي بلاكار، وهنا ça donne sur un petit salon. هنا هذا الصويلين هذا فرانشمون زوين. هاد الكليسه هنايا دايرينها هكا بلديه، و كليسه اخرى هنايا ان بتي بيرو، مرايه، لا تيلي، وهنايا عندنا لا تيراس. لا تيراس اللي كتطلع على لا بيسين و لو جاردان. جينا نتغدا، مسيو جا الجوع تشهى لي سوشي، واحد البنت عطاتني واحد لادريس فرانشمون بعدا كاينه لو كادر اي سامبا. عرفتي ديروا واحد الكليسات بحال فين هذاك في طوكيو ياك لا في كيوتو ياك فاش كنا في الجابون، واحد الكليسات فريمون بحال ديال الجابون هادو. انا غادي نوريكم المنظر وتا لي بري ما غاليش، عندهم دي فورمول زوينين رخاص. يمكن راه واحد الصاد ما نقولش لكم. دونك غادي يبرد لي لي سوشي. شي با واش نتوما في حي ولا لا، ماشي لي سوشي لي ماكي، واش ما كيعجبونيش ناكلهم خضرين، كيعجبني غير داكشي مقلي. كتشوفي زعما واش كتخربقي ولا شنو؟ نو كنخربق نو. دونك فوالا غادي نوريكم لو كادر، ونوريكم الكليسه، ونوريكم الماكله. دايرين هاد اللعيبه هادي هنايا، دايرين ان كوان فيك تابي فريمون بحال الكليسات قلت لكم ديال الجابون. هانتوما كليسه مريحه. Ça c'est pour moi. والو نتغداو بالصحه والراحه، ونتلاقاو في لابريميدي نشوفو شنو غنديرو. سيغمون تكون غير ابريميدي بيسين نرتاحو. شايفين لي فيديو ديالي قدام بالبركيني، لي بركيني ديالي كاملين البنات راه كناخذهم من الي اكسبريس. ديما تنقول لكم نخلي لكم اللين الا كان باقي، باسكو خديتو جو بونس يا 2 ans. الشمس ما كايناش الشمس، ولكن داك الشعاع على خطير. دونك علاش وقفت تماك؟ Vas-y. Il va aller récupérer les serviettes de bain, il arrive. Donc franchement عجبني الحال، لحقاش ما عمرش بزاف l'hôtel. Donc la piscine خاويه، tu peux nager tranquille. ou tu peux nager avec le bikini. Donc c'est top انك تقدري تعوم بالبركيني، باسكو دابا ديرنييرمون ولا هاد المشكله في المغرب ديال بزاف ديال لي زوتيل كيحبسوا البركيني مالوغوزمون. اون دون ان بي مسلمون وكلشي، ولكن بزاف كيحبسوا البركيني. وصلوا لدرجه انهم المطاعم، تخيلوا معايا المطاعم كيحبسوا البركيني. شنو كنت بغيت نقول لكم ما عقلتش. بالنسبه لهذا الفواياج هذا اللي درنا لاكادير، فرانشمون سيتي با بروغرامي، ماشي هو اللي كنت ناويه ندير.
انا كنت عندي شي افكار. كنت اولا نجي زعما كاين المغرب ونخلي ولدي مع ماما واحد لا سيمين ونمشيو لانطاليا وصافي صيب بروغرام لي فول زعما قاديتهم قاديت لو ترانسفير قاديت لي زوتيل قاديت لي زاكتيفيتي اللي غنديرو. فرانشمون واحد الليله سهرت حتى 3 الصباح كنقاد في داكشي. لو لوندومون بداو كيهضروا على دلتا كتير ومن بعد سي افيري كو سميتو كو تركيا كانت في ليست بي وانا ما صايقاش الدنيا اخبار. حتى دازت واحد 3 ايام ولا 4 ايام قالوا راه خرجت من لا ليست بي دازت لا ليست ا مشيو يدير لي طرن في دماغي. جو مسوي دي اون سي جامي نمشي نسافر ما عاد ما تعرفوا شنو يوقع يتسدوا الحدود يديروها في لا ليست بي ولا شي حاجه. ولدي بعيد عليا ديالي خطيره. انا في بلاصه انا في بلاد ولدي في بلاد ويتسدوا علينا الحدود. هذه قلت جو بو با بروندر لو ريسك. واخا زعما كاينه شي حاجه اللي مش حلوه وانا باغا نديرها نخلي ولدي مع ماما ونسافر شي بلاصه كسوا نمشي لانطاليا كسوا نمشي لبودروم. ولكن ملي فكرت مزيان واحد الليله عرفتي طلع عليا الناس جو مسوي دي اش كتخرب قيصاره. ايماجين تمشي لتماك ويتسد عليك فاش تولي نادمه زعما بديت تباكي ولا كيفاش ديري. وانا نقول اللهم بعدا في المغرب حتى لو وقعت شي حاجه راه دغيا الطوموبيله طران وانت عند ولدك. حتى المره اخرى ان شاء الله مازال غنسافر به ان شاء الله ونسافر افيك لا فامي وداكشي. مي فريمون كان خاصنا هاد لو فواياج هكا زعما كاينه غير اونتر كوبل زعما غير بيناتنا حنا بجوج. راكم عارفين عرفتي ديك لا روتين ديال الدراري وداكشي. مره كتبغي تبدلي تبقاي تيت مع راجلك تفكروا ايام الصبا. فرانشمون بور لانستون لو سيجور بادي مزيان جيسبر يبقى مزيان. دابا غادي نمشي نتلاح شويه لا بيسين وابخي غنمشي نضرب دويره. مشى هي عرفتي لا كورنيش ديال اكادير كتعجبني تالمون كبيره وداكشي. مشى هي نتمشى فيها ونشوف لي كوشي دو سولي وداكشي وغدوزو معايا النهار اونصامبل. ومجال ان شاء الله ندير لكم دي فلوغ كل نهار غندير لكم شنو غادي ندير ولي بون بلون والبلايص اللي غنمشي لهم ويكونوا عجبوني. tada je suis prête. ها هو لو لوك ديال اليوم تصوروا لكم واقف. هاد لا شوميز هادي خديتها من علي اكسبريس. لا جوب كانت عندي اون جوب بليسي ديال زهرا. وهاد لو شال كنت بارطاجيتو معكم في واحد لا فيديو سي كنت خديتو من واحد الماغازان في سان دوني. لو ساك حتى هو وصافي. نمشيو دابا نتعشاو ولا نشوفو واش غنديرو نخرجو.